اهلا اهلا اهلا. اهلا. بما انه قاعدين كنا امورنا تمام وصار عندنا واحد يسوي لنا محتوى، فقلنا مجرد نقعد هاي القعده اللطيفه ونسولف بمواضيع يجوز هي تهمكم. وبصراحه للامانه حتى تكونون بالصوره، احنا لا محضرين حكي ولا متفقين شنو راح نقول، راح يعني نفتح الكاميرات وشنو يطلع من عندنا يطلع. فتحملوا اذا واحد بينا اخطا بمعلومه او اخطا بشغله، احنا هيك على واقعيتنا قاعدين. اوكي، وبنفس الوقت انه حكينا مو توجيه، هو عن شيء احنا شفناه بس. بالضبط، عن مو تجربه لا يعني. لا لا, لا تاخذها كنصيحه ولا تاخذها ككلمه راس مال وتمشي عليها ولا طبعا احنا صارنا كلش هواي، يعني اليوم هذا الفيديو اذا انتم جاي تشوفونه فالمفروض هذا اول يعني ثالث فيديو نشره على 3 اسابيع ولاول مره من 6 سنوات. فهذا الحكي ناسينه، بس لا تنسون تحطون لايك وتروحون تسوون سبسكرايب. وايد سوالف كنا نقول لكم اياها قبل، حتى شويه المتابعين القديمين يرجعون، حتى احنا بنشجع نستمر اذا انتم حابين الموضوع اصلا. طبعا شباب، احنا قناتنا من زمان والحد هالسنين هاي انا كل ما اشيك التعليقات، كل ما اشيك المشاهدات، كل ما اشيك الامور، دائما احنا جيل سادس يتخرج ويجي جيل سادس وراه ويتخرج ويجي وراه، ودائما هاي الاسئله القاها بالصفحه. طبعا لسبب، لان احنا من كنا ايام الكليه اذا تذكرون نشرنا وايد فيديوهات على السادس، فظلت كل ما يتخرجون ناس وينسونه يجون ناس غيرهم ويرجعون يسالون نفس الاسئله. فاحنا راح نبلش اليوتيوب كالعاده نحكي عن السادس، ونحكي عن موضوع جديد. قبل كنا نحكي بالمجموعه الطبيه وش تسوي، واذا طبيت اسنان واذا طبيت الطب العام واذا هالشيء. هسه راح نغير التوجه شويه، لان اكو موجه صايره حاليا بسبب الوضع اللي صاير، بسبب التعيينات وبسبب هواي امور تعرفوا راح نسولف بيها سكرها. اللي هو شنو يصير بس ما بعد السادس اذا انت هنقول فشلت، بمعنى فشلت بالسادس اللي هو ما جبت المعدل اللي هو 99 98 وهاي المعدلات اللي تدار في المجموعه الطبيه، اللي لوهله من الزمن ظل يعتبرونه كفشل. فاحنا جايين اليوم يعني نناقش انه شلون هذا الموضوع المفروض ما يعتبر فشل. اوكي، هذا هو مو فشل اصلا. موضوعنا اول اللي هو انا يعني ما اعتبره فشل واحد يجيب معدل 92 او 93 او حتى 90، هذا مو فشل. هو للاسف يعني صارت بصياغه بالسنين اللي فاتت بنظرة المجتمع صار فشل لان ما دخل مجموعه طبيه. بس فعلا. هو جايب معدل 92، شو يجيب اكثر يعني؟ حتى ترى اقل من 90 يعني جماعه الثمانينات 85. ترى هاي الاقسام لها اقسام ولها كليات ولها قبولات خاصه بها. يعني هي هاي المشكله، يعني صار حتى اللي ياخذ 98 ممكن ما يحصل مجموعه طبيه يروح يضغط على نفسه وعلى اهله حتى يدخل كليه اهليه، بعدين ينصدم بالواقع اللي وصلت له مجموعه طبيه حاليا. اي طبعا. ليش صار هيك؟ ليش صار هيك؟ هو صار هيك شيء لان كلها توجه الاهل كلها تريد انا اريد طبيب بعائلتي، اريد ابني يصير طبيب، اريد بنتي تصير طبيب. اذا نريد نحكي على مساوئ مجموعه طبيه، تو احمد صير سؤال من وراء الكاميرا. المساوئ موجوده من زمان، يعني احنا من زمان ندري انه يعني الطبيه صعبه والطبيه تاخذ وقت والطبيه الى اخره الى اخره. فيعني هو مو فد شيء جديد هذا انه انت تتعب، بس هي الفكره اللي خلت الاهالي هيك تريد الموضوع. خلينا نقول بهواي اسباب. اول سبب هو سبب مادي بحت، انه كانوا يشوفون انه اللي يدخل مجموعه طبيه هذا ضمن حياته 100% من ناحيه التعيين، لان تعرفون اهميه التعيين عند اهلنا. هذا من كان مركزي، من كان التعيين مركزي وموجود. هاي شغله. والشغله الثانيه واللي احنا بصراحه ما ننكرها هي السمعه. العالم كانت تشوف الطبيب شيء كبير وشيء صعب وشيء هذا. كانت ليش؟ للامانه قبل فتره، انا اقولها يعني فتره، مع انه انا جيل جديد، بس الجيل السبعينات والثمانينات وهذول كان الوصول للمجموعه الطبيه اصعب بهواي من الوصول به احنا بجيلنا. هنقول الجيل احنا هم شويه لحقنا على الصعوبه، بس حاليا اللي ما يقدر يجيب مجموعه طبيه بدراسته جاي يقدر يدفع القسط واهله يخلوه، او يقدر يطلع برا، او يقدر يطلع برا. يعني لا قبل كان 13 و14 مليون بالسنه، صار حتى 5 ملايين بالسنه. تمام يعني. والاطباء يتخرجون حتى قاموا يعطون قروض، يعني يعطون قرض 25 مليون حتى تكمل كليه اهليه. تمام. يعني فشي صار ميسر، بس بالنتيجه صار كثره اعداد، لغه التعيين المركزي، سمعه الاطباء بدات شويه تقل لان عددهم كل هواي صار بالمجتمع، واكو نماذج صارت تمثلهم بشكل سيء. فبالتالي الموضوع المادي اللي هم راح نحكي بيه ليش راح يضعف،
موضوع السمعه انا اشوف انه كسمعه اوكي، انت اغلب الناس تحترمك موجوده الزين اكيد بس مو نفس قبل. واحنا ما جاي نحكي على نظام الاهليات كاهليات، الاهليات موجوده بكل دول العالم، بس احنا للاسف بالعراق الاهليات عندنا بشكل غير مدروس. يعني الاعداد اللي جاي تطلع هاي اعداد غير مدروسه، والمبلغ القسط فد شيء غير مدروس، والمعدل اللي جاي يدخل، والرصانه التعليميه للاسف ببعض الجامعات سوت هاي الرصانه سواء حكوميه او اهليه يعني منا للاسف سوء تخطيط. يعني انت وين كانوا 50 طالب كل شيء ينفتح بدون تخطيط. هاي المشكله صح. يعني وين كانوا دفعتنا؟ المشكله اللي صار حاليا هسه عندنا بالعراق هو مو دمار للواقع، لا صار دمار للمستقبل. دمار المستقبل هذا الشيء يعني اتعس بهواي، انه انت دمرت مستقبل فد 10 سنوات لي قدام. ما تدري هاي الاعداد اللي جاي تتخرج لا راح توفر لها وظيفه حكوميه، ولا تقدر توفر لها العفو قطاع خاص، ولا تقدر تسوي فد حل تحتوي هاي العدد الهائل من الطلاب اللي جاي يتخرج. فانت اذا دمرت المستقبل هاي اتعس بهواي. هو لو نقول مثلا هذا التدمير صار على سنه او سنتين بها مجال، بس لا الاعداد اللي جاي تتخرج ما جاي تتحملها. هو شوف السؤال، احنا كنا ندرس سادس، عندنا هدف شنو؟ طلع معدل المجموعه الطبيه على اساس حتى نتعين كذا. هسه اللغه يعني السادس شلون يدرس؟ ما عنده هذا اللي قبلك كان يفكر بيه منه؟ كان يفكر بيه نفسه ابو الهندسه، ويفكر بيه ابو الاداره اقتصاد، وكان يفكر بيه ابو التربيه، كلها نفس التفكير، انه انا ادخل فلان كليه لان دراستها اقل وراها احصل تعيين. انتهت التربيه، وراها انتهت الهندسه، وراها انتهت الاداره والاقتصاد، انتهت الفنون، انتهت الكليات كلها، وصل الدور المن بعد صيدله والاسنان والطب العام على ابواب الموضوع. يعني بدأوا يفتحون بكليات اهليه بدون باعداد مستشفيات تكفيهم، مستشفيات يعني بدون تدريب يدربون، حتى يدربون لازم مستشفيات، فماكو المستشفيات الكافيه. يعني انا اتذكر اصدقائي من كانوا بكليه الطب السيشن مالتهم كان 10-20 طالب. هسه بينما اختي انا مرحله خامسه السيشن مالتهم يعني عدده، يعني اللي هو الجروب عدده مخيف. انا تفاجئت قالوا 900 يمكن 950 المرحله. دفعه اختي مرحله خامسه 900 طالب. تلقاه ما يعرف جماعته بالجروب هذا وياه، ما يعرف 900 طالب. اذا قعدوا 200 على حشايه انت ما تسمع التدريس مستحيل. ولا كيسات شلون تطبيق. واخذها بينا احنا من كنا مرحله اولى ايش قد كان عددنا؟ كان 70. بلشنا 5 وبلشنا 50 بلشنا 50 واحد بلشنا 50 واحد شوي ويا اللي اجونا الاستضافه والنقل واللي كانوا الموازي وصلنا 105 مرحله. وصلنا 105 مرحله خامسه، وكانوا يقولون عينك شو هاي. احنا مرحله خامسه 105 كانت العيادات ما تكفينا، فسوينا على دفعتين. هسه قد العدد جروب اي 1 واي 2. احنا كنا مرحله خامسه، اللي انقبلوا مرحله اولى بحدود ال 600. اكو دفعه من الدفع هسه راح تخرج 450 واحد اعتقد راح تخرج هاي السنه. 450 واحد بلشوا الكل. احنا من كانوا يسولفونا اللي اكبر من عندنا، من كنا مرحله اولى يقول لك بالعيادات الطبيه اللي مال الكليه راح تستلم هالقد قلع، تستلم هالقد حشوات، تستلم هالقد ما اعرف شنو. من وصلنا احنا خامسه هاي كلها تغيرت. ظل القلع يروح لي كل 3 أسابيع مره. لا انا خلصت مرحله رابعه قلع بس 4. انا خلصت مرحله خامسه ما مشتغل حشوه جد. هاي كان عددنا 105 هسه 400 شلون؟ 400. فرصانه التعليم راح تقل. بالمناسبه اللي جاي يشوف الفيديو مستقبلا، احنا بتاريخ اليوم اكو 3 دفع حاليا حسب ما اتذكر، انا ما متعين هسه، اللي هو جزء من 23 24 بعدهم و25 راح يتخرجون. يعني اكو دفعه متخرجه قاعده، واكو دفعه قبل سنتين تخرجت نصها بس متعين، ولا نصها جزء بسيط. فيعني ما اعرف اللي جاي يشوف بالمستقبل الوضع وين وصل، تحسن ما تحسن، بس يعني جاي نحكي حتى تكونوا بالصوره. يعني احنا جاي نحكي مبالغه ولا جاي نحكي كنحبط واحد هو هوايته او هو لا بالنتيجه اللي يريد يدخل اسنان اللي يقدر يبدع بالخاص. عسى ما انت هالسنه متخرج ورا ما تحصل موافقات انه تشتغل بعدين المشكله تقدر تقدر. المشكله انت يعني انت هوايتك هذا المجال وتريد تبدع بيه، انت شلون راح تحصل الفرصه اللي تبدع بيه؟ انت وشطارتك منين تحصل الفرصه؟ اذا لاكو تعيين صباحي ممكن تتدرب بيه، ولا اكو كليه جاي تدربك تدريب عدل، ولا اكو ما اعتقد اكو عياده تستقبل طالب تو متخرج وتعطيه حالات يستلمها لان يخاف كلها تخاف على سمعته. اذا واحد من عندنا اذا قصد كانت ممكن احنا واحد من عندهم. فانت حتى اذا هوايتك وحتى اذا حاب المهنه، حتى اذا انت قافل على اسنان او قافل على فلان مجموعه، انت شلون راح تبدع اذا ماكو مكان
تتدرب بيه، درب روحك بيه. وطبعا الحكي يعني ما يشمل بس الاسنان، عندك لا لا على الكل، مجالات كلها، الاقسام على الكل جايش على الكل. انت اذا ما تلقى فرصه تتدرب بيها انت شلون راح تبدا، حتى اذا انت حاب هذا الشيء. حتى لو مثلا طلعت معدل 100 ورحت مجموعه طبيه، ترى هم راح تمر بمعاناه. يعني صح هو اعدادهم هسه مو هواي، بس اكو فتره معاناه عندهم دوامهم، الخفارات، الاذيه. انت حتى تصير اخصائي ممكن لا، مو هي المجموعه الطبيه مو يعني ما تنتهي دراستك تخرجك. صح، انت تنتهي دراستك واحتمال ما تنتهي. لا ما تنتهي، مستحيل. واحتمال تخلص، وراك دكتوراه، وراك تخلص. يعني تشوف كم طبيب متخرج وكم طبيب اختصاص، تمام، سواء بورد عربي او عراقي، وكم طبيب منهم ناجح. نسبه الاطباء الناجحين اللي نسميهم احنا كلاس اي. تمام. زين هسه سؤال، طالب السادس هسه شو يفكر؟ طالب السادس الله يعينه. اي والله فعلا. لان راح يصرف مدرسه اهليه، راح يصرف دورات، راح يصرف مدرس خصوصي. خلي نقول طلع معدل عالي، العالي اللي اقصد فيه جاب 95 فرضا، وين راح يروح؟ فانا اختي هالسنه سادس، اختي الثانيه، تمام. فصراحه يعني هي هم مقتنعه، وانا يعني احكي اياها دائما انصحها تعوف المجموعه الطبيه، تروح اي تخصص من تخصصات الهندسه. على الاقل يعني فرص العمل بالمجال الخاص بالشركات الاهليه اكثر بهواي من بقيه التخصصات. مو الكل، اغلب، مو الكل. اذا نرجع للواقع، مو الكل. ترى جاي نشوف كم مهندس متعين بشركه اهليه وجاي يستلم راتب قوي وعايش حياته، بس كنسبه من اصل ايش قد من اللي تخرجوا الهندسه حصلوا هاي الوظيفه اللي بالشركه. صح، مو كلها، بس استقرار انا اشوفه حاليا افضل، لان فرص العمل اشوفها زادت. انا اشوف الهندسه التقييد اللي عليها مو نفس التقييد اللي على المجموعه الطبيه. بمعنى انه انا هسه كطبيب تخرجت او صيدلاني او طبيب اسنان، انه انا حتى شغل العصر قانونيا ما يصير، واذا اشتغلت اخاف انشر، واذا اشتغلت ما يصير ابين هذا الشيء، ويخافون يسلمون، لان احنا شغلنا تعاملنا ويا مراجع، تعاملنا ويا نفس بشريه، فمو واحد يسمح لك بهذا الشيء. بينما المتخرج حديثا من الهندسه وبنفس الوقت فارضين عليك اقامه سنه، وفارضين عليك تدرج سنه قرا وارياف. اي النوب يلا تصير ممارس اللي تستلم مقيم اقدم النوب، يلا تكمل السنه الثالثه يلا تصير ممارس، الك حق هنا تزاول المهنه. اي وانت يعني افرض على ما تتخرج على ما 3 سنين ما تعرف شنو صاير بطب الاسنان او بالصيدله. يعني مثلا ايجار الاجازه مال صيدليه صار تقريبا ثلث السعر، ثلث قبل 4 سنوات. قبل 4 سنوات بالضبط. انا اتذكر كان راح يقل اذا نحكي ما بالفلوس، نحكي باسعار، بس صار بالاسعار يعني صار نزل تقريبا اكثر من نص. ثلث السعر بالضبط. شاهد حديثنا، بينما رغم كل هذا الطبيب اللي يتعب على روحه، اللي يدرس هواي، يدخل كورسات هواي، يشتغل على روحه هواي، يعرف يتعامل ويا المراجعين، لا يعني راح تمشي اموره. ما صارت يعني نهايه العالم طب الاسنان، لا اكو اطباء توهم متخرجين ومتميزين جدا يعني بسوق العمل. بس هي رغم كل هذا احنا اللي نريد نوصل له ان السادس مو نهايه كل شيء. وطلعت معدل وين ما طلعت معدل، ياما ناس يعني ما دخلوا مجموعه طبيه واصلا ما كملوا سادس، حتى اشوفهم احسن من الاطباء ب20 مره. يعني تعتمد على عقليه الشخص نفسه، هل هي عقليه ابداعيه، عقليه منتجه، واحد يتعب على روحه، لو واحد هاي ما طلعت معدل سادس هاي خلصت الحياه، هاي اقدموه انت حر. لهذا انت لو ما تطلع معدل. لا انا والله شوف لا بس شوف انا كان حلم حياتي اصير مهندس نفط والله نفس بس رغبه الاهل، تمام. يعني وصيه والدي كانت انت جاي تحكي دكتور محمد صفاء، مجموعه طبيه. شوفي بالفتره الاخيره صار فتره الابداع، يعني تلقى واحد شيء عنده مشروع بسيط ابدع به على النت بسرعه يطش على مستوى العراق وتلقى يحقق وارد يعني كلش عالي. مشاريع صغيره. اي فالابداع حسس بسرعه يوصل للعالم. يعني حتى بس شوي نطلع من سوداويه الموضوع جاي نحكي به، يعني احنا ما جاي نحكي انه الحياه صارت صعبه واحنا بلد ما بي فرص، واحنا اوكي هو الواقع يعني قصدي سهوله التخصصات مال السادس اصعب، بس هواي جوانب ثانيه فتحت بالحياه. هاي الجوانب احنا مشكلتنا للأمانة ثقافتنا ضعيفة بهذا الشيء. احنا ثقافتنا ضعيفة بسوالف الميديا، بسوالف المشاريع اللي يسمون المشاريع الصغيرة، ما احكي على شركات وهيك،
الافكار الابداعيه، سوالف البرمجه، المونتاج، التصوير، هاي الامور للامانه شبابنا هسه يجوز اللي اختصاصات هاي الاي تي مع اي تي هاي الذكاء الاصطناعي اللي هسه طلع. إيه. يجوز هسه الجماعه اللي بالطعشات، يعني جماعه ال 13 14 فوق، يجوز هسه بدوا يوعون انه يكتشفوها السوفت سكيل. اي يعني قصدي اي شيء. اي فمن الاخير السادس مو نهايه كل شيء، ممكن تتطور بغير مجالات، لا يم الدراسه ولا يم الامه العربيه كلها ولا يم اي فعلا والله الطبيه ولا يم هاي الامور. ممكن ترقص على التيك توك تحصل فلوس. ليش جاي يتحدث؟ لا تعبر هذا الموضوع، بس ترقص على التيك توك تصير فاتتك حبيبي. المفروض ترقص انت من 2019. المفروض نرقص من 2019 راعي. هاي فرص تروح. ايام كورونا قاعدين بالبيت، ممكن تفتح بث مال تيك توك وتقول كبسوا. بس قاعد نقدر نكبس اصلا ما جاي يصور. ليش ما اذا وصل هذا الفيديو قلنا رقم عالي لا تصير شنو نكبس؟ 20,000 لايك نكبس. محمد صفاي يكبس. انطوا اسد اخوان. تدري هذا اسد قد بينا ما تدري. 400 دولار 400 دولار. الاسد 400 دولار. زين انا شنو فايت يعطيك اياه؟ شنو يحبك انت مشهور وفاتح له يطلع اسمه. انت مشهور انا حبيتك، ليش اعطيك 400 دولار؟ تعرف سبيد لو ما تعرف سبيد؟ سبيد امراض من جاب فلوسه؟ من الدونيشن. ليش انطيه؟ ليش تنطيه؟ عندي ليش انطيه؟ محمد صفائي فاتح بث جاي يقول عم مسوي تحيه خاصه. يعني حميد هذا كله اوف كات. يعني احنا لو ب 2018 عبالك انا فاتح. لا خليه لو انا فاتح صفحه لا والله خليه هو طلع عن الموضوع. اكو كان موقع اسمه باتريون اسمه قبل ما كان موجود هاي سوالف الدونيشن الا تفتح بث عوفك من البث. اكو كان موقع اسمه باتريون اذا انا فاتحه عبالك ب 2018 عبالك متابعين ما فله كان ما راح ينطيك فلوس من عندي؟ ما راح يحولوا لك عليه؟ بس احنا ما نريد يعني. احنا كنا وقتها ما نريد لا نعتبر روحنا مجديين. انت ليش ما طرحت هذا الموضوع 2019؟ طرحت لاحمد بهاء وقال لي لا ما نريد ليش ما مجديين. طرحت عليه؟ انت ليش ما طرحت عليه؟ اكو هواي بنفس الوقت اخذوا التخصص اللي ممكن هم مجبورين عليه بس عافوا واشتغلوا بغير مجال ثاني. وافضل مثال عندنا شيف طبيب شاهين. اسنان. عوف شيف شاهين هسه ذاك والله هذا كلش. لا معماري تركها درس طبخ وهسه هو اي يعني نجح بمجاله. حيدر ابو العباس ممثل اللي مثل النقيب. نقيب طبيب اسنان. عندنا بالبصره اشهر استوديو تصوير استوديو كان استاذ باسل مهندس تمام. بس هم فتحوا استوديو يعني اشهر ممثل مدير مطعم يابا اعتقد كلكم تعرفونه هم اسمه مصطفى ما اعرف شنو. طيب اسنان بابا يا سبونسرات. هذا جاي يشيل كل واحد عنده 5 و6 مليون انا اسوي له سبونسر. لا بس اخوان من رخصتكم اخوان من رخصتكم ممكن يشوف هذا الفيديو ويكبس لنا 4 هاي اللي جوه طيبه كل واحد اسد والله العظيم. يعني التيران لك دب بس قبل انا اخوان كان وزني هواي الحمد لله في نزول. اخوان بس صراحه انا اذا اشوف الشخص خصوصا من العوائل اللي دخلت جو المتوسط وجاي للسادس انصح انه يعني هو فتره الدراسه يدور له شغله ثانيه خصوصا اذا مستوى الدراسه مو زين. حتى من يتخرج وجاب معدل مو زين عنده متعلم له مهنه متعلم له شيء يقدر يعيش بيه. اي يعني دائما خلوا يعني ممكن نشوف اغلبنا اثناء فتره الكليه كان ندرس عادي ما عندنا مشكله. بس بالسادس اذا اشتغل فتره الدراسه شوي ممكن الدراسه الشغل بالكليه. اي شغل بالكليه عادي بالكليه كنا نشتغل من مرحله ثانيه اشتغلنا انا بالكليه. يعني خلوا بالكم بس كل ما يشتغل من راح يتخرج راح يلقى الحياه جديده قدامه ما يعرف شلون. بس انا قصدي الاخوان وحتى لا نطيل الحكي عليكم واحنا ما متعودين نسوي بودكاستات من هاي الساعه ساعه وكسور ان شاء الله مستقبلا. بس هاي نقدر نقول كبدايه عن مواضيع اللي راح نحكي بيها. يجوز الاسبوع الجاي نحكي بالحلول اكثر اذا كان شوي هذا البودكاست سوداوي بزياده عن اللزوم. يجوز الاسبوع الجاي راح نحكي عن مواضيع انتم تختاروها من تكتبوها بالتعليقات اللي موجوده جوا. يجوز نحكي عن القناه وشنو ناويين نسوي. يجوز نحكي عن مواضيع غير السادس. نحكي عن طب الاسنان شوي عميق الحياه بعد التخرج حياتنا بالعياده. ممكن الله يهداهم الشباب نصور فلوجات. ممكن نصور فلوجات من جديد صحيح اذا صار في شيء انترستنج يعني قدرنا نسوي. ممكن هواي تفاصيل بس اللي نريده من عندكم بالتعليقات اكتبوا لنا شنو رايكم بهاي الرجعه اللي سويناها وشنو تريدون من عندنا. لان ترى بصراحه الدراسه وهالامور اخذتنا كلش هواي والتخرج قصدي والشغل فما مواكبين اليوتيوب مثل ما كنا مواكبينه قبل.
فما نعرف شنو هسه العالم شنو جاي تحب شنو تريد. احنا بعدنا على العقليه مال الفلوجات تحديات لو خيروك هاي السوالف اللي اعتقد صارت كلش قديمه. فانتم بالتعليقات نورونا شنو تردون من عندنا، شنو يعجبكم تشوفون بالايام الجايه، وان شاء الله راح نوفره. وبالنهايه هذا الحكي اللي صار كله، اذا تدرس وتتعب وتجتهد اكيد الله ما راح يضيع تعبك. فلا تعتبر هذا الحكي انه هو نهايتك وتحبيط واي شيء، لا، هاي مجرد يعني فكرتنا عن الواقع اللي موجود او نظرتنا. ممكن واحد طبيب اسنان ثاني هو عنده نظره ثانيه عن الموضوع، وكل واحد له وجهه نظره، ممكن يكون صح ممكن يكون غلط. وحتى بس ما يعني الموضوع هم يصير سوداوي كلش. احنا مو كلش كبار بالعمر، حتى احنا جاي نحكي عنه، احنا هم ترى بعمركم والى حد ما الحمد لله يعني نجحنا، قدرنا نطلع بهذا المجال بشغل زين. سوي لك جاي ثاور خلي عليه ايموت، خلي عليه ايموت. كل اللي حكيناه هو تمثل وجهة نظرنا، وكل شخص له وجهة نظر معينة. يجوز هسه تقولنا نحكي بسوداوي أكثر، الأيام الجاية راح نحكي بمواضيع يكون بها إيجابيين أكثر ونباوع يعني حكينا عن سلبيات، لازم 100% راح نحكي فد يوم عن يعني بس حتى نعطيكم لمحه على المستقبل. احنا ترى مو ذاك الفرق بالعمر بيننا وبينكم، والحمد لله كطب اسنان قدرنا ننجح الى حد ما باليوتيوب بالامور هاي، يعني قدرنا نطلع بشغله. فالموضوع مو كلش سيء، يعني احنا بعمركم وطب الاسنان مش ويانا والامور كلش تمام الحمد لله. فاخذوا الجانب الايجابي. الجماعه السادس اللي ما توفقوا وما راحوا مجموعه طبيه، ترى مجموعه طبيه مو جنه، مو الحياه بها سهله هيك، لا، مو يعني الموضوع هم صعب. فاخذوا الجانب الايجابي من الحكينا، والجانب السلبي ان شاء الله راح نصلحه على المرات الجايه.